اخوان، شوف هذا بشرفكم ايش كبره، ايش عرضه، يخاف من هاي الجراده. ايش كبره، ايش عرضه، يخاف من هاي. ايش كبرك تصير بعد؟ ايش كبرك؟ لا تفتح، لا تفتح، لا تفتح، لا تفتح. طبعا اخوان، شوف سويت بصبع، شوف شوف، يوبا، هاي سكاكين هنا، بيها سكاكين، والله تقرصت هنا، تقرص. شرد شرد، اطلع، يلا اطلع اطلع، ما شغله بيك، اطلع. جاي يصور والزهره. شنو هي؟ بس لعيبه جيت تنشر بيه وصور بيه. يلا تعال، اطلع اطلع اطلع، والله اذا تطلع واخر عنك. وراح عن الباب وخر. حلفت، قلت لك والله اذا اطلع واخر عنك. شمر عليه وش لا، بالقران ما اشمرها. قول دعت الحسين. ودعت الحسين. ما تشمر عليه. ما اشمرها عليك، يلا اطلع اطلع، حلفت بالحسين. انا شنو التصوير؟ بالعباس ما اشمرها، يا تعال، يا حلفت، يا تعال. احبائي المشاهدين، هذا كائن حي حيوي، كائن حيوي. يعني تخاف منها؟ لا، ما اخاف منه، بس اني ما تخاف منها؟ يا تعال، اطلع اطلع. ليش تخاف منها مصطفى؟ تقرص حبيبي. ولك هاي فراش، ايش تقرص؟ لا لا، عفو عفو، ترى قرصتني بصبعي، والله يمكن هاي السكاكين بيها حاده. تعال تعال تعال، ليش تخاف منها ليش؟ حسين، ترى الحسين مو هين. لا والله ما علي بيك، تعال شوف كبرها. ما تشمر عليه. لا والله، والله ما اشمرها، حلفت والله. شوف كبرها، ولك شوف السكاكين هاي اللي هنا، بابا سكاكين، اشرع سكاكين، تعال. ايه. والله هاي شنو سكاكين. تبسم يوبي؟ شنو تبسمها؟ شلون؟ شنو تبسمها؟ سيم؟ ايه، لا لا. والله ما اشمرها والله. يا ابوي يا ابوي يا ابوي. لا تشمر. خو ما تخاف منها؟ قول انا ما اخاف، اني البريء السالم المسالم، اشهد ان لا اله الا الله. تقول له اشمرها. لا اله الا الله. قول انا مطي. لا، عشان ما تقول والله اشمرها، والله اشمرها، قول انا مطي، حلفت بالله. انا مطي. خل خل.